وهنا اليوم خرجنا خرجة عائلية، لقينا هاد المحل ديال الحوت كيصاوب مقيلات زوينين ديال الكروفيت ديال الكالامار. هنا عندهم خضيرات وداكشي متيوال مقيقين. واش عرفني علاش هادشي عندك؟ واش عرفتي كتجي؟ ما صورتش عائلي الصراحة، 9 على 10 تقريبا، وشوية شلاضة وفريت وشطينات. ايوا من بعد خرجنا، بان لي هاد السيد هذا مول transport، ما عرفتش شنو تيبيع. ملي مشيت لقيت عنده ايس كريم، ها هو يعني la glace، وعنده حتى la crème. ها هو كلشي عنده، داكشي زعما واعر ناضي. ايوا خديت عنده انا واحد الايس كريم، خديت منه داك الحوت، ها هو خديت ديال ال vanille بال chocolat. صافي كملنا المشية ديالنا، سالينا شوية. عاوتاني بان لي واحد عصير الليمون. مشيت لعندو خديت واحد الكاس ديال بغى يجي عند السيد، عصير طبيعي. فاجينا شوية، خرجنا كلنا، هادشي اللي كاين. طيبت ليا العشاء ديالي المتواضعة، شوية ديال الكبيدة، ها انا كنصاوب فيها هنايا، درت ليها الملحة، شوية ديال البزار، شوية الزيت، شوية الماء، خليتها تقلى. ملي طيب غنزيد ليها هاد البصله والربيع. ايوا هذا هو العشاء ديالي المتواضع من بعد ما خرجنا، هادشي اللي كاين. وكنخلطها بحال هكذا، نخلط هذوك التوابل حتى يشرب ليا مزيان باش تجي بحال الا مشويه. ومن بعد ها الشكل ديالها، وضفت ليها البصله والربيع وغنزيد ليها شوية الكمون. الاول طيبتها غير بالمليح. شوية ديال البزار، بالصحة والراحه. هذا هو نهاري. ايوا نتمنى تكونوا شوية ديال البزار. ايوا يلا ندوزو دابا المرحلة ديال بعد ما خلطت هادشي، ندوزو لمرحلة التذوق. بصراحة كيجي الشكل ديالها زوين. العشاء ديالي وجدت. الكاميرا والمتواضع ما تتبينش مزيان، mais انا من العشاق ديال الكبده. يلا bye bye. ايوا دابا ندوزو لمرحلة التذوق. عرفتي كيجي زوين بحال طايب مشوي. يلا بالصحة والراحه. يا سلام. bye bye عليكم. ما شهيتكم.